بسم الله الرحمن الرحيم. من نصائح الشيخ إبراهيم الديولى الهندي حفظه الله: إن البشرية اليوم في كربة بسبب الأحوال. لم تواجه الإنسانية مثل هذه المصائب قط. هذا زمن المصائب والكرب، مع أن المال قد فاض بدون أي حد. هذه علامة آخر الزمان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا ستبسط عليكم ويزيد المال. إن المال كثير وفير. الخلق يسعى لأجل المال ليل نهارا. فلماذا كثرت المصائب مع أن المال قد زاد وفاض؟ فالسبب هو أن هذا المال بدون البركة، وفيه ارتباكات ومشاكل. ينزع من مثل هذا المال البركة، وتجعل المشاكل والصعوبات. إن الله سبحانه لا ينزع الأسباب، كما أن الحكومات تنزع الرخصة أو تحظرها. إن الله سبحانه لا تنزع رخصتك. ضع رخصتك عندك. لا ينزع الله دكانك ولا سلاحك ولا سيارتك ولا رخصتك، ولكن الذي أسخط ربه سينزع عنه بركته. والبركة إذا محيت كانت الأسباب ثقلا على صاحبها. ومثال ذلك نظام الكهرباء. انقطعت الكهرباء فجأة، مع أن نظامها مرتب وكل شيء على مكانه، ولكنها لا تتصل، فكان هذا ثقلا على الناس، وكلهم قد جلس فارغا بدون العمل. المكيف وغيره من الأجهزة الكهربائية ثقل، والمراويح لا تنشغل لأن التيار منقطع، وتوقفت الأعمال التي تتم بالماكينات. السبب الوحيد هو انقطاع التيار. فالله سبحانه كذلك لا ينزع الأسباب، بل يمحو البركة، فالسبب يكون وبالا على صاحبه. هذا الذي يسمى مشكلة ومصيبة. وهذه علامة السخط. علامة ماذا؟ علامة أن الله ساخط. وما سبب سخط الله؟ لأنهم لا يتوجهون إلى الله، بل يتوجهون إلى غيره، لذا سخط الله عليهم. وهم لا يعالجون هذا السخط بأن الله ساخط علينا، مع أن الله قد دعاهم إلى ذلك وبلغ. والإنسان يفهم دعوة الله، ولكن لا يريد أن يعمل بها. الدعوة قد بلغت إليه وكادت أن تتسرب قلبه، ولكن يتبع نفسه ولا يخطو خطوة إلى هذه الدعوة. قد أتبع نفسه هواها ولا يتبعها أمر الله. إن الله سبحانه أولا يوضح الدرب برسله وبالذين يقومون بأعمال الرسل نيابة عنهم. ومن شرع الله في خلقه أنه لا يعذبهم قبل أن ينير لهم درب الهداية، كما قال تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، أي لا نعذبهم قبل أن نبلغ رسالتنا بواسطة رسلنا. ورسالته قد بلغت إلى جميع البشرية، ومن كفر بعد ذلك تغيرت له الأحوال وكثرت له المشاكل. إن الله سبحانه قادر على أن يضيق عليهم، كما أنه قادر على التيسير لهم. والمصائب في الحقيقة تنزل من السماء، لأن وراءها حكم الله وإرادته، وهو يحكم فوق 7 سماوات، وهو يحكم بأنه يكون كذا في وقت كذا، ثم تسلم هذه الأوامر إلى الملائكة كي ينفذوها، فالملك الموكل بذلك الأمر ينفذه، كما قال تعالى: ألا له الخلق والأمر، أي الخلق خلقه والأمر أمره، ليس لأحد شيء سواه. الخلق له لأنه هو خالقه ولا خالق سواه، وهو خلق كل شيء وحده، فهو الخالق، وكل ما عداه مخلوق، وهو المالك، وكل ما عداه مملوك. ألا له الخلق والأمر، ليس لأحد تدخل في شؤونه.
فاحفظوا بأن الخلق خلق الله والأمر أمر الله. ولماذا تنزل اليوم أوامر المشاكل والمصائب؟ لأن كفة المعاصي قد رجحت، أي إن المعصية قد صرعت الحسنة، فكثير منهم عصاة، كما قال: وقليل من عبادي الشكور، أي إن الشاكرين والقادرين لأوامره قليلون، وأكثرهم كافرون لنعم الله. وقليل من عبادي الشكور، هذا خبر من الله، وآكد من أي خبر حكومي، فإخباره بأن قليلا من عبادي شاكرون إخبار مخوف، فكفة الكفران راجحة على كفة الشكران، وكفة الغفلة راجحة على كفة الذكر. الذاكرون قليلون والغافلون كثيرون. عدد المؤدين لحقوقهم قليل، وعدد المنتهكين للحقوق كثير. فإذا رجحت كفة هذه المعاصي محيت البركة وصبت المصائب. فالمصائب لا تزرع في الأرض، بل تنزل من السماء وتؤمر بها فوق السماوات. فالأحزان تحيط بالقلوب، والمرء يقول: أنا حزين جدا، إلى أين أتجه؟ وعوا هذا الكلام بأن قيمة حزن كل امرئ بقيمته. مليونير أي صاحب المليون ليست مشكلته الخبز والطعام، حزنه يقدر بالمليون. وصاحب 10 ملايين قدر حزنه ب10 ملايين، فحزنه لا شفاء منه، فيقول: أنا حزين كئيب، فيقال له: أنت مليونير، فما هو الحزن؟ فيقول: أنت لا تعرف مشكلتي. فهذا لأن حزنه بقدر ثروته وقيمته.